السلام عليكم ومرحبا بكم في مدونة. أنا متأكد من أن الذين يشاهدون هذا الفيديو من أبناء جيلي قد شاهدوا المسلسلات الكرتونية اليابانية القديمة والمدبلجة، والتي سأذكر بعضا منها بالإضافة إلى سلسلة غاندام. وعن السلسلة الأصلية أتحدث، والتي لم أتعرف عليها إلا في النصف الثاني من التسعينات، حيث آنذاك لم تكن مدبلجة ولا يوجد إنترنت لو أردنا على الأقل أن نشاهدها مترجمة باللغة الإنجليزية. لكن بفضل صدوره على البلاي ستيشن 1 تعرفت على أنمي اسمه غاندام وعلى كاتب اسمه تومينو. دعوني أحدثكم عن 3 لحظات كرتونية مؤثرة، وهي كثيرة لكن هذه أكثرها رسوخا في الذهن. جزيرة الكنز، جون سيلفر وكوب القهوة. عندما كان جون يشرب القهوة التي أعدها جيم، فسأله عن أهم شيء عنده في الحياة، فقال أن أهم شيء عنده في الحياة في الوقت الحالي هو كوب القهوة. غضب جيمي وظن أن سيلفر يسخر منه. في الوقت الحاضر هذا الكوب من القهوة. لا تسخر مني سيلفر. لكن الأخ كان جادا في كلامه، وقال بأن البحث عن الكنز ليس هو هدفه الأكبر والأسمى في الحياة، لأن الكنز يبقى كنزا. بمعنى آخر، بعد كل هذه المشاكل التي أحدثها جون سيلفر، إلا أن الكنز لم يكن الهدف الرئيسي الذي يسعى إليه في حياته. هو الهدف الرئيسي في جزيرة الكنز المسلسل، لكنه ليس الهدف الرئيسي في حياته هو، يعني أنه لم يجد بعد هدف حقيقي يعيش لأجله. كان هذا حوارا مبهرا أجده في الرسوم المتحركة، ولم أعد أرى مثله الآن. طبعا أنا لا أطلب أن تكون جميع المسلسلات بهذه الجدية وأن تكون مليئة بمثل هذه الحوارات طوال الوقت، لكن سيكون من الجيد أن نسمع مثل هذه الحوارات من وقت إلى آخر. جراندايزر عندما حارب الابن زوريل الدوغ فليت، وذلك ليتمكن أباه من التراجع إلى قاعدة القمر بأمان، استعاد زوريل وعيه وتفاجأ من أن ابنه يتقاتل مع جراندايزر. رجا ابنه أن يتوقف عن القتال ويعود إليه، لكن الأخير رفض. خشي على ابنه من الموت على يد جراندايزر، وأراد أن يعود إلى الأرض بالرغم من ضعفه، بل أن دوغ فليت رجاه أن يتوقف عن القتال، وحاول أن يقنعه بأن أباه قد وصل إلى نقطة الأمان ولا حاجة للقتال. دوغ فليت يحاول أن يقنع زوريل الابن بأن يتوقف عن القتال، وأن لا حاجة لسفك المزيد من الدماء، وأن عليه أن يرجع إلى أبيه، بل أن دوغ فليت عرض على زوريل الابن أن يتعاونا معا لسلام الكون، لكنه بكل عناد رفض مجددا وأصر على تدمير جراندايزر. النتيجة، قام بتفجير نفسه والموت لوحده. لماذا ذهبت يا بني؟ لماذا ذهبت؟ لماذا ذهبت قبل أبيك؟ كان حوارا رائعا ومؤثر، حيث أقر الجميع بعد موته بأنه كان مقاتلا مثيرا للإعجاب، وتساءلوا عنه، بل أن دوغ فليت قال متأسفا: فعلا لقد فقدنا شابا ممتازا. واو. غاندام. أمرو هو طيار الغاندام والبطل الأول والأساسي لسلسلة غاندام الأصلية. ينتمي إلى فئة النيو تايب. باختصار، هذه الفئة لديها قدرات أعلى من غيرهم من البشر العاديين، وكان يقاتل امرأة أخرى تدعى لالا، وهي أيضا من فئة النيو تايب، وكانت تقاتل إلى جانب تشار، وتشار هو القائد والخصم الأساسي لأمرو، وكلاهما مشهورين طبعا حتى الآن. وهذا المعتوه أيضا ينتمي إلى فئة النيو تايب. خاض أمرو معركة مع لالا، وأثناء هذه المعركة دار بينهما حوار على طريقة التخاطر، بما أنهما نيو تايب. حاول أن يقنعها بأن يتوقفوا عن القتال، لأنه لا يوجد سبب يدفعهما إلى أن يقاتلوا بعضهما البعض، بل أنه أخبرها إن لم يكن لديها قضية محددة تقاتل لأجلها، فعلى ماذا القتال؟ كان حوارا منطقيا بحق، وكاد أمرو أن يقنعها لولا أن تدخل تشار في اللحظة المناسبة، مناسبة بالنسبة له وسيئة بالنسبة لأمرو، في حين اتخذت لالا قرارا أخيرا بأن تنحاز إلى جانب تشار وتستمر في محاربة أمرو بحجة أن تشار أنقذها وتشعر بأنها مدينة له. طبعا لم يكن هذا سببا منطقيا لأن تخوض لالا حربا دموية لأجل طموح تشار الإجرامية والجنونية إن شئتم. المهم، كاد أمرو أن يقضي على تشار بضربة واحدة، ولكن لالا قامت بالتضحية بنفسها وتلقت الضربة حماية لتشار من الموت، ففارقت الحياة. الغريب في الأمر، لو كان أمرو هو الخير ولالا وتشار هما الشر، فكان من المفترض أن يكون أمرو سعيدا وتشار يكون غاضبا. هذا ما اعتدنا مشاهدته في الأفلام
والمسلسلات الكرتونية، حيث كان مفهوم الخير والشر يقدم بطريقة سطحية. هناك أبطال طيبون يحبون الخير للناس للغير، وهناك الأشرار الذين يريدون أن يقتلوا الناس ويسيطروا على العالم بهذه الفكرة السطحية والساذجة. لكن غاندام مليء زاخر بالحوارات الفلسفية إلى درجة أنك ربما نستطيع أن نحدد من هو البطل، لأن المتابعين لسلسلة غاندام يعلمون دائما أن البطل يكون في الاتحاد الأرضي ويرتدي السترة الزرقاء ويقود الغاندام الذي غالبا ما يكون لونه مزيج بين الأبيض والأحمر والأزرق، وهو اللون الأساسي للغاندام، حتى يأتي غاندام آخر للبطل، لأن كل بطل الآن دائما يقود أو في الغالب يكون طيار لغاندامين. الغاندام الأول يدمر أو يعطى لشخص آخر، ثم يأتي للبطل الغاندام الجديد، وغالبا يكون هو أقوى رجل آلي في المسلسل. المهم، ولهذا نستطيع أن نقول هذا بطل وهذا شرير. ولكن في الغاندام قد تجد من نعتقد أنه بطل يذهب ينحاز إلى طرف آخر في حلقة من الحلقات، يذهب عند من نعتقد أنهم أشرار، وهم في الغالب سكان المستعمرات الفضائية. بعد ذلك قد تجد الشرير من نعتقد أنه شرير قد انحاز إلى الأبطال، وهم من يسكنون الاتحاد الأرضي. يحصل تشويش للمشاهد. لذلك بناء على هذا التشويش كلاهما غضبا وذرفا الدموع بسبب موت لالا. 僕は取り返しのつかないことをしてしまった。僕はララを殺してしまった。 المفترض أن هناك من يكون سعيدا وهناك من يكون حزينا، ولكن كلاهما غضبا وشعرا بالحزن وبتأنيب الضمير. لست متأكدا ما إذا كان تشار شعر بتأنيب الضمير، ولست متأكدا ما إذا كان تشار يعرف ما معنى تأنيب ضمير أصلا. تشار هو يعني أنا أستطيع أن تشار أنا أشبهه بالكونت دراكولا، لديه شكل جميل وإتيكيت ويجيد التكلم ويتحدث بأسلوب متحضر، لكنه هنا معتوه ولا يتردد في سفك الدماء لأجل تحقيق أحلامه الشخصية والمريضة. بصراحة سلسلة غاندام تختلف عن غيرها من المسلسلات اليابانية التي عرفناها والتي لم نعرفها بعد، لأن أشعر بأن القصة أولا عميقة، كما أن السيناريو أشعر أنه كتب كما يقال أن الكاتب أخرج ما في قلبه. لذلك توضيح مسألة الخير والشر في سلسلة غاندام ليس بالأمر السهل. كما أخبرتكم ليست هذه هي اللحظات الوحيدة، وليست هذه المسلسلات الثلاث هي الأروع، ويوجد ما هو أروع منها مسلسلات قديمة ومدبلجة ورائعة جدا. عدنان ولينا، زينة ونحول، بسمة وعبده، بشار، سنان، كابامارو، الأميرة ياقوت، الأحلام الذهبية، ببيرو، وغيرها من المسلسلات القديمة والرائعة. اكتبوا لي ما يعجبكم في التعليقات، واكتبوا لي رأيكم حول هذا الفيديو، ما الذي أعجبكم وما الذي لم يعجبكم، ولا تنسوا مشاهدة الاقتراحات في نهاية الفيديو، وطبعا لا تنسوا الاشتراك في القناة. أتمنى لكم مشاهدة ممتعة، وسينارا قوة.